أهلا وسهلا بكل مشاهدي قناة البلد نيوز، وها نحن نحييكم مرة أخرى ونلتقيكم في قضية من قضايا البلد. أكو بعض القضايا الخطرة جدا لكنها ليست بالظاهرة بشكل واضح أمام الجميع. يعني أكو أشياء كارثية، أشياء خطرة، لكن ما مسلطين الضوء عليها، ماخذيها بالعين الصغيرة مثل ما يقول المثل الشعبي عندنا. زين، يعني ما مهتمين بيها. زين، وهذه الأمور أو هذه الحالات أو هذه العادات أو التقاليد ربما تؤدي بحياة الإنسان، أو ربما تؤدي بالإنسان إلى مضاعفات أخرى، خاصة إذا كانت في الجانب الطبي. نعم، ربعنا جماعتنا ايش ينطوهم؟ قولت جماعتنا قبل يقول لي أصرت لك حباية، أصرتها مو اشربها يعني. زين. فجماعتنا شطوهم ياخذون، ما يعرف تؤدي الى مضاعفات ما تؤدي. والله راسي يوجع، قال له يطق لك 2 باراسيتول. هاي دا احكي لكم ما رايح للطبيب ولا له علاقه بالمستشفى ولا للعياده ابدا. عيني طق لك 2 باراسيتول. زين، صار بفلاونزا، يا معود روح لابو فلان هسه يطقك ب2 خبط يسويك مثل الاحصان. هذه المفردة يمكن سامعيها. 2 خبط شنو؟ ابرتين خبط. عدا العلاجات الأخرى، عدا السيروب، الشراب، عدا الانتيبايتيك يعني. فلذلك نشوف بيوتنا وبما فيهم المتحدث طبعا، زين، حتى لا تقولون هذا شو اسمه، يشوفون بيوتنا عبارة عن صيدليات، كل شيء بيها، ما لذ وطاب، ناهيك عن البسطيات والشنابر اللي تحولت إلى صيدليات. أنا قبل فترة في برنامج من برامجي يعني خذ الصورة، شوف الصورة اللي مرة مسنة بالعمر، بدل ما تبيع مثلا حاجة بربع تبيع يعني انتبايتك وكبسول وشرابات. والله قلت لعد هذا اللي تعب على نفسه الطبيب كم سنة والصيدلي، زين عليش تجي هي هاي المرة مو وتعالج الناس وتنطيهم كيفها الدواء اللي هي ترتئيه. إضافة إلى ذلك يمكن شايفين من نسافر على الطرق الخارجية اكو مطاعم يستراحون بيها الركاب المسافرين، شايفيها مو؟ نفسه بالمطعم فتح لك شمبر يمه انواع العلاج. زين، والحديث يطول، ما يعرفون تأثيرها هذه شنو. أني ما راح أتحدث، لكن أدع الحديث لضيفي لأن هو صاحب الاختصاص. أنا ايش قد ما أتحدث، أولا لا يحق لي إذا حضر الماء بطل التيمم وأنطي الخبز الخباز، بعدين هو صاحب اختصاص، فأنا علي أن أدير اللقاء وأوجه الأسئلة. أرحب أجمل ترحيب بالدكتور الاستشاري في الصحة العامة الدكتور عبد الستار الحمادي. أهلا وسهلا بك دكتور. اهلا وسهلا بك استاذ ماجد، ومساء الخير على الجميع. شو أخبارك؟ الحمد لله يا طيب، انا سعيد بالظهور معاك ان شاء الله. حياك الله. قالت قبل امهاتنا دكتور تقول لها خير رحت لابو فلوس؟ قالت لها اي طبيب يسموه ابو فلوس. زين، قالت لها شو طاج؟ قالت لها طاني مثلا
اذا منطيها علاقه مال علاج محترمه تقول خوش طبيب هذا، ولازم اوبر، يعني حتى اذا ما بيها شيء، اذا ما كاتب لها اوبر قالت لها خيا هذا مو خوش طبيب. زين، واذا منطيها مثلا شريط قالت له خيا طانح بيابات تشمرهن من السياره، شريط او شريطين، لازم تجيب لها علاقه كامله ها دكتور، وياها اوبر. هذا خوش طبيب اللي ينطي اوبر، والما ينطي اوبر مو خوش طبيب. هذا يتبع الثقافه الصحيه اكيد. فاحنا موضوعنا اليوم بشكل عام هو عن الاشياء اللي نتناولها وما نعرف مضارها وما نعرف تاثيراتها ومضاعفاتها. من المسؤول عن هذا الوضع في رايك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا نعرف الدواء هو مادة كيميائية أو مادة طبيعية. نعم. تستخدم لعلاج أمراض معينة، لشفائها أو لتخفيف من أعراضها أو لتقليل من آلامها. أي. تصرف بقبل الطبيب وتجهز من قبل الصيدلي للحفاظ على أمنية الدواء. نعم. بالخزن والوصف والتجهيز لوصولها إلى المواطن بطريقة صحيحة. طيب. للأسف حقيقة التغيرات اللي شهدها العراق بعد 2003 أدت إلى ضرر كبير في النظام الصحي في العراق، وشمل جميع القطاعات، منها القطاع العام والقطاع الخاص. زين. ومن ضمنها طبعا هي الدواء وأمنية الدواء. الدواء الآن أصبح مواد كأنه بقالة تصرف من قبل الجميع. طيب. في حين أنه حسب التعليمات هذه المواد لا تصرف إلا من قبل طبيب ووفق تعليمات وضوابط علمية. نعم. وتجهز من قبل صيدلي، وهذا الصيدلي مسؤوليته الأساسية هو الحفاظ على الدواء بالخزن والتجهيز الصحيح له. حلو. حسب المواصفات، وهناك تعليمات، هناك قوانين يجب أنه يراعيها بتجهيز هذه المواد. مزين. ولذلك من أهم الأساسيات اللي يجب أنه يتبعها بصرف الدواء هو نظام الجودة. نظام الجودة العالمي يحدد المسؤولية على كل العناوين الوظيفية اللي من ضمنها الصيدلي أو الطبيب بتجهيز هذا الدواء وفق معايير علمية صحيحة، يخزن بطريقة صحيحة. الهدف من هذا كله هو تقليل الأخطاء الطبية، تقليل الأخطاء الطبية وتجهيز الدواء بشكل صحيح حسب النوعية، نوع الدواء والكمية اللي يعطى بها، الفترة الزمنية اللي ياخذها، لتقليل الأضرار الجانبية وعدم الوقوع بكوارث أخرى قد تؤدي بأضرار لا حصر لها. طيب، اليوم عندنا محورين بالموضوع. محور العلاجات اللي هي عبارة عن مخدرات، زين، واللي دا يتناولوها يعني أصبحوا بعض الشباب يتناولوها بدل المخدرات وتباع بالأسواق، وهذه العلاجات خطرة جدا، وأكثرها عبارة عن سيروب، زين، للسعال أو لبعض الحالات المرضية، زين. طيب، ذن من جاي مباعا بأي صورة، بأي حق مثلا الصيدلي يصرفها بدون وصفة، وبالتالي تؤدي إلى ذهاب العقل، وتؤدي يقول لك هذه شيشة لا تشربها كاملة كأنما أنت، زين. وراح نشوف الصور محمد، نشوف الصور دكتور، هذه الصور صور الشرابات، هاي جزء منها، يعني هذني مخدرات، ذني شرابات لكنها مخدرات. وكم واحد ألقوا عليه القبض مع يعني كريستال وغيرها وأيضا هاي موجودة هذه المواد أو هذه العلاجات. طيب، بأي حق الصيدلي أو الصيدلانية ينطوهن ذني؟ طبعا إذا تكلمنا عن الأدوية المخدرة، نعم. الأدوية المخدرة نعم. معرفة أنه أي دواء ممكن أنه يحدث بإدمان
ويؤثر على القابلية العقلية والنفسية للشخص. هذه المواد متعددة وهي مجرودة ومعروفة لدى الصيادلة، لا تصرف إلا حسب ضوابط دقيقة، ويجب أنه تكون تحت الرقابة وتحت المتابعة من قبل الجهات المعنية بهذا الموضوع. من يراقب هذا الموضوع؟ المفروض هو وزارة الصحة، عندهم دائرة التفتيش موجودة، إضافة إلى الجهات الأمنية الأخرى مثل الأمن الوطني لهم دور في هذا الموضوع. حقيقة هذه المواد موجودة، وهذه المواد تستخدم مثلا شراب البلموكاداين، هو بيكوداين هذا، نعم. ويستخدم لتهبيط السعال الجاف، لكنه سوء الاستخدام به حقيقة هو أنه لما يستخدم بكمية كبيرة ممكن يؤدي إلى أنه إحداث اضطراب أو إحداث إدمان عليه أو إحداث اضطراب بالقابلية العقلية والنفسية للمتناول إليه. اكو كثير من المواد الأدوية والمواد الطبية، وهذه تصرف حسب ضوابط وحسب أنظمة معينة، وإحنا قلت لك أنه الصيدلي يجب أنه يعمل وفق القوانين والأنظمة المعمول بها في الدولة. هاي المفروض. المشكلة الأساسية هو الفلتان اللي دا يصير، انه عدد الصيدليات الكبير جدا، والجهات الرقابيه اذا كانت نقابه الصيادله او كانت دائره المفتش العام في وزاره الصحه، اعدادهم خجوله جدا، لا تستطيع انه تغطي جميع الصيدليات والاشراف عليها. بل انه القانون والانظمه القديمه اللي كانت قبل 2003 كلها همشت وكانت معمول بها. يعني اكو الادويه تصرف يسمونها اون كاونتر دراج، هاي الادويه ممكن يصرفها الصيدلي بدون وصفه، لكنه الادويه الاخرى يجب ان تصرف بوصفه طبيه، من ضمنها الادويه المخدره، من ضمنها الانتيبايوتيك. اكو كثير من الادويه لا تصرف الا باشراف وصفه طبيه، بل انه اكو ادويه لا تصرف الا من قبل اخصائي. فكانت هناك الامور تحت اشراف ودراسه ومتابعه، اهم شيء المتابعه. يعني عفوا دكتور، نعم، عندك علم دكتور، هذه الادويه هسه اللي عرضناها واللي تحدثنا عنها دا ياخذوهم يعني اغلب الطلاب دا ياخذوهم يعني للمدارس وياهم وللكليات وللاقسام الداخليه وغيرها بدل يعني المواد المخدره الاخرى؟ هذا مو من الكلام، هذا من ناس مختصين. يقول لك دا ياخذوهم يشربوهم بالمدرسه، يشربوهم بالكذا في الاماكن، اضافه الى ذلك يوضع قطرات او قسم منهم على الارجيله اللي بالكافترياهات او بالمقاهي من هاي المواد، توضع مع المعسل. فليش تشوف الشاب دايخ وضارب صفنه وما له علاقه بالموضوع كله؟ من الطب هسه اي قهوه او كافتريا كل من ضارب صفنه ضارب دالغه مو يم الموضوع عايش وضعه بسبب هذه المواد اللي توضع في الارجيلات. زين، هذه من معلومات مو من عندي، هذه الدكتور ابو ستار. بالحقيقه هي هذه الامور قديمه وبكل دول العالم، انه سوء الاستخدام للدواء، سوء استخدام. مثلا انت الفاليوم ممكن انه تاخذه بكميه ابو الاثنين او الخمسه ما يسوي شيء، لكنه لما تاخذه بكميه كبيره ممكن يحدث اضطرابات عقليه ونفسيه، اي انه يؤدي الى كانه الادمان فيما بعد. نعم. هذه الامور حقيقه هو اكو نظام موجود، لكنه تطبيقه هنا ضعيف. النظام الأدوية المخدرة تصرف مثل ما قلت لك، لكنه الحقيقة المتابعة صعبة والتنفيذ صعب، ولذلك يحتاج إلى ثورة، حقيقة ثورة حقيقية. يعني التنفيذ صعب، بس يعني هذه تداعياتها ونتائجها على المجتمع هذا تهديم، مو صحيح لو لا؟ أكيد. يعني إحنا إذا أخذنا هذا الجانب، أكو جهة معينة تابعة، أكو دائرة مكافحة المخدرات، وأكو دوائر الآن جدية ولجان مشتركة تعمل على هذا الموضوع. والمخدرات طبعا من ضمنها هو الأدوية، أكو مخدرات كثيرة، لكنه سوء استخدام الدواء لا يشمل فقط المخدرات. مثلا الانتيبايوتيك، أكيد إحنا
من اهم الدول واكثر الدول اللي حذرت منظمه الصحه العالميه من استخدام السيء للانتيبيوتيك المضادات الحيويه، والتي تؤدي الى خلق بكتيريا ممكن ان تكون مقاومه لهذه الانتيبيوتيك، لهذه المضادات الحيويه، وتشكل كارثه حقيقيه ليس على مستوى العراق فقط، على مستوى العالم كله. استخدام المضادات الحيويه في كل دول العالم لا يتم الا بوصفه طبيه، في حين انه الان الانتيبيوتيك يصرف بطريقه عشوائيه، بل انه اكد لك على نقطه انه اكو ادويه جديده، اجيال جديده من الانتيبيوتيك، هذه لا تصرف الا في المستشفيات وباشراف اخصائي. الان هذه الادويه تصرف بصيدليات قريبه من المستشفيات بل عند المضمدين، وهذه كارثه حقيقيه. الاستخدام الانتيبيوتيك بطريقه عشوائيه يؤدي الى مشاكل كبيره. التهابات المجاري البوليه في كل دول العالم لا يصرف انتيبيوتيك عليه مضاد حيوي الا بعد اجراء الزرع. نعم. واحنا هنا يصرف بطريقه عشوائيه، وذلك تجد انه العالم اغلبيتهم يعانون من مشكله. زين هذه دكتور، يعني يردون يمشون بضاعتهم شغلهم لو جهل بالموضوع. المسألة الآن حقيقة بالنسبة إلى الصيادلة، أحكي لك على 90% من الصيادلة هي مسألة ربحية، باي هاند هم يسموه، ما يخضع إلى أي رقابة، الهدف الأساسي هو الربح المادي. وتجد أنه حتى اللي يعملون به هم مخالفين للتعليمات، أغلبيتهم هم ليس غير مخولين بتجهيز الدواء، بتجهيز الأدوية، أغلبيتهم هم دخلاء. نعم. يعني وهذه مشكلة حقيقية. يعني احنا الآن المريض مالتنا 80% من عندهم هم يتعالجون، اما يروح للصيدلية بشكل مباشر او للمضمد، اما للمضمد. والمضمدين الآن يعني هو مخلي له 5 أبر أو 6 أبر بالكثير وياها المغذيات، وتعالوا تفرج على الوضعية. المشكلة الأساسية حقيقة أصبحت هذا يعني رس احنا نسميه، يعني شنو رس؟ يعني صارت شيء اعتيادي أساسي، يعني مستورد. بالضبط. حتى على مستوى يعني كانت اكو في المناطق الشعبيه او في العشوائيات ممكن تجي تلقى هاي الناس البسطاء يتاثرون، وممكن انه، لكنه ما تجي تلقاها على مناطق راقيه جدا في بغداد، انه مضمد هو اللي يجي يعالج لك 80% من المرضى المنطقه. مثلا انا قاعد في الدوره في ابو الطياره، تجد انه ابو الطياره ديرهم ممرض 80% من المراجعين، واللي يراجعوهم مهندسين ومعلمين يعني مثقفين. ليش؟ لانه صارت عرف، يعني تعرف ليش دكتور؟ لان يقول لك اني اروح اذا اراجع الطبيب الاخصائي راح اصرف اقل شيء ذاك المبلغ، بس هو على صحتك، هذا مو زين على صحتك، مو صح ولا صح؟ رخيص بس صحتك كم رخيصه؟ صحيح. ولذلك احنا يجب انه نتناول الموضوع من جميع الجوانب، الكشفيات الاطباء، اكو هسه اللوبات بدها تتشكل، يعني مثلا مضمد ويا مختبر تحليلات ويا صيدلي ويا طبيب اخصائي ويا اشعه ويا سونار، وتشوفهم يتكونون لوب واحد يداولون المريض بحيث يثخنوه ثخن يعني ويحملوه عبء اقتصادي كبير جدا، هو ليس يعني ما له داعي. يعني احتمال بعض الاجراءات او التحليلات او الاشعه ما لها داعي، ما لها اغلبيتها. نعم، على مود ياخذون فلوس. اغلبيتها حقيقه، وهي تجي تلقاها بالحارثيه بشكل شائع ومعروف، يعني يجي يدزك الاخصائي الى صيدليه معينه، بل انه الاخصائي من كثره الادويه اصلا ومن كثر المراجعين ما يشوف الدواء ما يشرف عليه مره ثانيه، وممكن انه التجهيز مالته يكون يعني خاطئ. هذه مافيات في الحارثيه. المشكله حقيقه النظام الصحي الان على المستوى العام يراد له يعني هزه وفلتره قويه، اما على المستوى الخاص فيراد له انظمه ويراد له ثوره حقيقيه. يعني المواطن دا يدفع ثمن، والواقع الصحي دا يدفع ثمن بالعراق. احنا معدل الوفيات مالتنا الاعمار نزل بشكل كبير جدا، يعني نزل الستينات، وهذه كارثه. العراق وصل الى حد 78 سنه، هسه الان بالستينات. احنا التعقيدات الامراض السكر والضغط احنا نعاني من عده معاناه حقيقيه. 7% فقط من هذه الامراض مسيطر عليها، والباقي غير مسيطر عليها، في حين انه هذه الادويه الهدف من عندها هو السيطره على امراض الضغط والسكر والامراض المزمنه. المواطن دا يدفع ثمن هذا الوضع بسبب الجهل، وبسبب انه دا يشوف الامور دا تمارس بطريقه علنيه وقدام الجهات الامنيه وقدام جهات وزاره الصحه وبدون رادع. يعني تجد انه الدخلاء اللي دخلوا على المهنه عددهم كبير جدا،
دخلاء هم، وصار استثمار في الواقع الصحي. بل انه كان المثل السابق انه يقول اذا ما عندك شغل وعمل انت البس عمامه حتى يقوم يعزم، وهذا هسه الان البس صدريه، البس صدريه ومارس، ما حد يقول لك انت قوية شنو. هذه. واي والله يعني حتى في مناطق معينه هسه التوسعات هاي العشوائيات تجي تلقى بها ناس ما لهم علاقه في الطب، لكن هو فاتح صيدليه ومرتب الصيدليه الى حد اللي انه تصدق، انت يخليك تصدق انه هذا صيدلي. مو هو مجاز، مشتري الاجازه. بالضبط. بل انه نعم. اطباء بياطره، طبيب بيطري وكاتب اختصاص اطفال. يعني هذه الامور، يعني وين الطفل، وين الحيوان، طبيب وين بيطري وهو طبيب بيطري ويعالج. بل انه محلل خطره، هذه العناوين، حاله خطره. طبيب بيطري يعالج اطفال. يعالج اطفال. بل انه احكي لك الان حتى الالتزام الاطباء بالاختصاصات اصبح عشوائي، يعني اصبح انه بس مجرد انه تجيب له مريض باي شكل من الاشكال وهو يفحصه ويعطيه علاج وانتهى الموضوع. يعني حقيقة احنا نعاني من مشكلة هي اخلاقية وانسانية قبل ما انه تكون قضية قد تختلف عن باقي القضايا الاخرى. الموضوع يراد له وقفة جدية، يراد له وقفة اجتماعية، يراد له توعية، يراد له العائلة العراقية تدخل فعلا بانه تثبت انه احنا عندنا حضارة، عندنا ثقافة، والا فالامور من سيء الى اسوء. زين، طيب دكتور عبد الستار، هذه العلاجات اللي عرضناها وعرضنا جزء منها، هذه بالتاكيد ما متوفر هو اكثر من هذا، يعني عددا ونوعا، كما ونوعا اقصد. يعني هذه الجهات الامنيه ما يعرفون بها؟ من يلزمون واحد مثلا زين عنده حبوب مخدره وياها شيشه من هذا الاخضر، شو اسمه، كلوما، بالموكاداين. ها، بالموكاداين. نعم. زين، ماكو اجراءات تتخذ يعني من اجل يعني الحد او للحد من صرف هذا العلاج في الصيدليات، في المستشفيات، في هذا موجود بباب الشرجي، موجود بمناطق اخرى، موجود نعم. زين، ما يقدرون يسيطرون على هذا الوضع، يعني شلون؟ هي تبدا من التجهيز، يعني المكاتب اللي تجهز يجب انه تجهز بطريقه يعني يحاسب عليها الصيدلي، ويجب انه ايضا تدخل إنه هو من يحاسب الصيدلي؟ هي هاي المشكله، من اللي يده يحاسبه؟ احنا لا نعني الجميع، لا نعني جميع الصيدلانيين اخواني، ترى ها انا والدكتور ستار ما نعمم، لكن البعض نعم. المفروض انه نقابه الصيادله، المفروض التفتيش لا يدلو دلوه، يعني المفروض تفتيش وزاره الصحه اضافه الى الاجهزه الامنيه. حقيقه هذه الامور تكتشف حتى من قبل العائله، المفروض يعني لما يشوفون انه ابنهم هو وضعيته الواعيته مو تمام، او هو طبعا راح يدمن عليه اكيد، راح يدمن إيه؟ وفي المؤسسات الدوله وفي الجهات، حتى كان قبل في الجيش وفي كثير من الامور كانت ذاك الوقت نرصدها بشكل في فعال. السجون بشكل فعال، يعني نلقاها انهم بكل بساطه نقدر نتوصل انه هذا دا يتناول، اضافه الى ان هذول هم يترددون على الصيدلي، والصيدلي يجب انه يكون حذر، هو يعرف بهم انه هذا دا يتناول هذه الماده بطريقه خاطئه، ودا يتناولها بطريقه انه تؤدي الى الادمان، وعليه انه اذا ما كان متعاون معاه فهو اذا هو يقدر يعرفها. الكشف مالتها سهل، لكنه حقيقه المتابعه والتكاتف والتنسيق بين الجهات، يعني جميع الجهات حتى العائله العراقيه يجب انه تدخل في هذا الموضوع بالنسبه لما يخص المخدرات. لكنه اكو ادويه كثيره الان، الباراسيتول هذا البسيط اللي احنا نستخدمه الان اصبح الاستخدام ماله بطريقه عشوائيه جدا، والدوز ما نتحكم بها، وممكن انه هذا اذا يعرفون بهذا البارستول اللي هو بسيط يقولون عليه ممكن يسوي انه تلف الكبد مثلا عندما تستخدمه للطفل. هو نستثمر وجودك دكتور. نعم. نستثمر وجودك ويانا حتى تزود المتلقي يعني بمعلومات ربما ما يدري بيها، مو ما نعم. يعرفها من يتناول الباراسيتول او غيره او غيره او غيره. نعم تفضل. نعم، مثلا الباراسيتول للاطفال يعطى بطريقه عشوائيه، ولا الصيدلي دا يعطيه بطريقه صحيحه، ولا المضمد اللي هو، ولا الاهل اللي يطلبوه هم بعدين يحددون الكميه اللي يعطوه اياها. نعم. وهذا خطا كبير. ممكن انه الدواء يعطى حسب الدوز، كم مره باليوم قبل او بعد الغداء، ممكن انه او بعد الاكل قصدي، او انه اكو ادويه اخرى ممكن انه تتدخل في الموضوع، انه نسوي دوز ادجستمنت، نقلل الكميه او نزيدها. هذا ممكن يؤدي الى عواقب وخيمه خاصه عند الاطفال واللي مصابين بالامراض المزمنه. الكورتيزونات
استخدام الكورتيزون بطريقه عشوائيه. هذا اللي يتفح الوجه، اللي ينفخ الوجه. بالضبط، هذا كان قبل ياخذوه بكميه كبيره أي. وحتى يعرض الوجه. أي. الان اصبح استخدامه بطريقه عشوائيه جدا وممكن يؤدي لعواقب وخيمه. هذا يعني ممكن انه تعالج به امراض معينه لفتره محدوده، لكنه لازم ينسحب. ليش؟ لانه وراه اضرار جانبيه كبيره على الجهاز المناعي وعلى هشاشه العظام وعلى كثير من الامور. الكورتيزون. الكورتيزون. نعم. النون ستيرويد انتي انفلاماتوري دراجز اللي هي المسكنات، هاي كارثه حقيقيه بالعراق حقيقه. يعني النون ستيرويد انتي انفلاماتوري مجموعه جروب اللي هو البروفين والفولتارين والفلودين والاندوسيد. هذه المواد اذا نستخدمها بطريقه يوميه، خاصه اللي يعانون من سوفان المفاصل، من كبار السن، واللي يعانون من الامراض الالم المفاصل بشكل مستمر، اذا اخذها لمده 10 سنوات فهو في السنه الحادية عشر لازم يسوي غسل كلى. هاي اللي قلتهن. هذين اللي قلناه، وهذا يستخدم بطريقه عشوائيه جدا يعني. وتجد انه كل مريض يتناول 3 اصناف او صنفين او 3 من عندها في وقت واحد، وهذا مشكله حقيقيه يعني. ليش؟ اشراف طبي ماكو. احنا بدنا نعتمد على مضمدين، نعتمد على صيادله هو ما واعي الى التشخيص. هو الصيدلي ما مخول انه يصرف الدواء، هو عليه انه يجهز الدواء، ولا عنده المعلومات الكافيه على الامراض وكيفيه علاجها والفتره الزمنيه اللي تحتاجها. احنا اكو ادويه دا يستخدموها لفتره طويله. الامبرازول، جماعه الامبرازول والبانوبرازول والايزوبرازول، هذه مجموعه من تستخدم بطريقه عشوائيه كبيره جدا مال المعده وهذه ممكن انه حتى تسوي سرطان المعده. يعني احنا يجب انه نتناولها بطريقه علميه صحيحه. واحنا طايحين لديك. تسبب ايضا انه تقلل حموضه المعده وحموضه الجهاز الهضمي، ممكن يؤدي الى انتقال البكتيريا من القولون الى الامعاء الدقيقه، وممكن يؤدي الى مشاكل حقيقيه، امراض انه ممكن ما تحلها انت تتحول الى امراض مزمنه. اذا المساله انه احنا اذا ما اخذنا بنظر الاعتبار ايضا الامراض الاخرى، امراض الضغط والسكر وامراض اللي تمنع الجلطات والمميعات، احنا بدنا نستخدمها بطريقه عشوائيه للاسف. الاعتماد بها على ناس غير مخولين، وهذا يهدد فعلا حياه المريض او حياه المواطن. واني اقول انه احنا الاخطاء الطبيه اذا في الولايات المتحده الامريكيه على سبيل المثال هناك 400 الف وفاه بسبب الاخطاء الطبيه، فماذا تقول عن العراق؟ احنا تدري شنو دكتور؟ يعني ما يعرفون السبب، هم نتيجة أخطاء طبية أو أخطاء يعني تناول العقاقير أو علاج معين. ها شوفه يقول له والله ما أبي شيء، شوفه شطوطه شعرض وجهه أحمر قاعد الصبح ميت. زين هم ما يعرفون الجزء هذه الأسباب هذه وغيرها، مو صح لو لا؟ أكيد. يعني احنا الدواء هناك في دول متطوره يتابعون عليه، بحيث لما يعطون الدواء يعطونه كود نمبر ويعطون عندهم وسيله اتصال مع المريض ويتابعون عليه. ليش قابل هم اغبياء دكتور؟ مو قابل اغبياء هم يعرفون يعطوا كود جولتك ونمبر وكذا، مو صح؟ اي عفوا يعني انا احكي لك على فد نقطه مهمه. مثلا اكو ادويه تظهر عليها علامات فيزيائيه احنا نسميها، هاي موجوده. ادويه تظهر عليها علامات فيزيائيه وبعدين تتوقف الصرف مالها. احنا لازم نتابع الادويه اللي صرفت. فشلون تتابع الادويه اللي صرفت وانت يجي قرار من مثلا من وزاره الصحه انه هذا الدواء ظهرت عليها تغيرات فيزيائيه لازم يتوقف، شلون تتابع اللي صرفت له الدواء حتى توقفه؟ اذا المساله هي مساله يجب ان تنظم حسب الواقع الجديد، يجب انه اكو تطوير واكو قوانين جديده واكو اليات تكون حديثه مواكبه للتطور اللي حدث، يعني حتى نقلل الاخطاء الطبيه، حتى نقلل الضرر من الدواء وسوء استخدام الدواء، وهو الاساس. يعني احنا كل اللي نريده هو امنيه الدواء. امنيه الدواء تتضمن انه هذا الدواء يجب ان يوصل الى المواطن بطريقه صحيحه ويتناوله طول فتره استخدامه بطريقه صحيحه وبطريقه علميه صحيحه، ورصد الاضرار الجانبيه للدواء. اي دواء باضرار جانبيه يجب ان ترصد ويجب ان تحل المشكله، يجب انه يكون عنده علم للطبيب المعالج او للصيدلي المجهز ايضا. اذا المساله في العراق يحتاج لها جهد كبير، لها تكاتف جهود. انا اقول انه في هذا الوضع حقيقه العائله العراقيه تتحمل مسؤوليه كبيره. يجب انه تكون كل الامور تعاد الى نصابها،
يجب انه احنا ما نراجع الا عن بالطريقه الصحيحه. ما اقول راجعوا العيادات الخاصه، راجعوا المؤسسات الصحيه، عندكم مراكز نعم. صحيه في منتشره في كل المناطق وبها اطباء اكفاء، بها اطباء اختصاص طب اسره، واكيد اكيد انا متاكد انه هم مهما يكون ما راح يصير انه اكو فد يقول انه العنايه او ما حد يهتم بك او كذا، بس ابدا ما تعادل الضرر اللي ممكن انه يحدث لك مضمد او ممرض او واحد دخيل على الخدمه اللي هو خريج ابتدائيه، او صيدلي وعايف صيدليته بايادي اخرين، او صيدلي يعطي دواء هو اصلا ما دارس الامراض، هو دارس الادويه والفارماكاينتيك والفارمادايناميك، هو شعليه بالامراض، هو ما يعرف الامراض. الان اصبحوا اطباء صاروا كرسته وعمل احنا نسميها، يعني هذه كارثه كبرى حقيقه. يعني في بعض يعني شلون كرسته وعمل دكتور عبد الستار؟ يعني هو يجي يشخص، هو يجي يعطي العلاج، هو اللي يضرب الابره، هو يعطي المغذي في نفس المكان في الصيدليه، وهذه موجوده في مناطق راقيه، يعني مو في مناطق شعبيه ومناطق مثلا بعيده حتى تلتمس لها العذر. نعم. مثلا مناطق قريه او مناطق عشوائيه تقول والله ممكن انه هذا لانه ماكو حل، لكنه في مناطق في قمه يعني في قلب بغداد، وتجد انه مثلا صيدلي جاي كرسته وعمل ومخلي له ثلاثه ما تعرفهم ذولا شنو، هم يسالوك على الاعراض وهم يعطوك العلاج وهم يضربوك الابره وهم يقيسوا لك الضغط وهم يعني لا يمكن انه توصل الفوضى الى هذا الحد. ثم الى يعني احنا سارين الى اين؟ مدى اعرف يعني هذا الموضوع يعني كبير جدا حقيقه. واتكلم لك على موضوع اخر هو تسريب الادويه من المؤسسات الصحيه. طيب. يعني انت لما تتكلم على امراض تعالج السرطان ووزاره الصحه تتحدث عن وجود وجبه او تجهيز وجبه لعلاج امراض السرطان، وبعدين لما تجيها تلقاها اصلا هو هذا العلاج صار له مفقود فتره طويله، والان الكميه اللي جاي بيها يا دوب تكفي لها فتره معينه، وبعدين لما تجي تتفاجئ انه تجي تلقاها انه المؤسسه نافذ عندها هذا الدواء، وتجي تلقاه بالصيدليات اللي حول المستشفى. حول المستشفى. هذه نعم. كارثه حقيقيه. يعني مسؤوليه الدوله الاساسيه انه تعالج الامراض المستعصيه، والامراض المستعصيه سرطان من اهم الامراض المستعصيه، الثلاسيميا من اهم الامراض المستعصيه اللي يتوصي بها كل دول المنظمه الصحه العالميه بانه يجب انه تحل مشاكل هؤلاء المرضى، لانه حقيقه ذولا يعانون ما يعانون، يعانون اقتصاديا، والدواء مالتهم يكلف بالشهر حوالي 1500 دولار، منو يدفع هذا المبلغ الكبير؟ فعلى المؤسسات انه تجهز المواد والمستلزمات الدم اللي تعطى مريض الثلاسيميا بوقتها وبمكانها وبتجهيز ما لا يقل، بتوفير احتياط ما لا يقل عن 6 أشهر إلى سنة لقدام. أنا مو أجي يوم ألقاه وثاني يوم ما ألقاه، لا يمكن أنه تكون الأمور إلى ما عندك تخطيط استراتيجي لفترة طويلة وقصير المدى وبعيد المدى ومتوسط المدى، ما راح تقدر أنه تقدم خدمة بشكل فعال إلى المواطن. المواطن راح يدفع الثمن، خاصة العوائل الفقيرة واللي عندهم امراض مزمنه. حقيقه انا ادعو وزاره الصحه انه فعلا تراقب هذه الامور. يعني اكو امور اثقلت يعني الحاله الماديه للمواطن، واضافه الى البعد الاجتماعي والتاثير الكثير من الامراض ليس فقط على المريض وانما على العائله من الناحيه الاقتصاديه ومن ناحيه المعاناه. احنا ما عندنا الخدمات اللي تقدم جميع الانتجريسيتي، يعني التكامل الخدمات للمصابين بالامراض، اذا كانت تاهيل مفاصل او كسور او امراض روماتيزميه او سرطان او يعني كثير من الامراض يحتاج لها تكامل ومو بس دواء. فاللي يدفع الثمن كما هو حال الان التدريس في العراق، اللي الامايه هي صايره فاتحه مدرسه بالبيت، الان راح تفتح هماتنا صيدليه بالبيت، ويكون هم والعون في. طيب. الله يعون الجميع. طيب. ان شاء الله. نرجع الى المحور الاساسي اللي تناولنا الموضوع من اجله، اللي هو يعني العلاجات اللي تحولت الى مخدرات، ومنها علاجات السعال وغيرها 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 وغيرها. زين، هذه مو راح تصبح كارثه اذا بقى الموضوع مهمل، راح تصبح كارثه اذا بقى الموضوع بدون رقابه. يعني لذلك احنا يعني
نأكد دائما وناشد الجهات المختصة كمكافحة المخدرات مثل ما ذكرت حضرتك دكتور، والأمن الوطني وبعض الجهات الرقابية الأخرى، نقول لهم انقذوا أولادنا وبناتنا. هذا حتى البنات ياخذن حتى يعني أدمنا عليه أدمان، يعني بنات وولد. وبعض المعلومات تقول ده ياخذوه وياهم للمدارس، يعني بدل ما ياخذ كريستال وياه مثلا او حبوب كبسه خلينا نقول، ياخذ وياه هذا مال سعال او مال قحه وكذا. والله شنو انا مريض وما ما عليه، ماكو ممنوع، تشقها للقنينه كامله، روح قام يطق اصبع ويغني الهوى العالي على كيفك بالشعر. زين هذا زين، شلون هذه مو راح تتفاقم؟ احنا الى متى هذه ساكتين عنها، هذه ساكتين عنها، هذه ساكتين عنها؟ هل هي تدمير العراق؟ اذا تردون تدمرونه فهمونا، اذا تردون تدمرونه فهمونا، قولوا لنا حتى احنا نعرف شلون يعني نتصرف ويا نفسنا على اقل تقدير، شلون نتعامل مع اولادنا، شلون نتعامل مع بناتنا، شلون نتعامل مع شبابنا اللي كتلتهم المخدرات وكتلتهم البطاله وكتلهم الجريمه والى اخره. شنو هذه المؤامره على العراق؟ شنو هذه المؤامره على الشعب العراقي؟ منو دا يقودها؟ منو مسؤول عنها؟ ما دا افتهم. يعني يوميا طلعت لنا شغله صفح بالاعلام، نحكي الى ان نوقع على صفحه، واللي يحكي الحق راسا بعثي، صدامي، ارهابي، داعشي، ما ادري شنو. بابا عيب هذه احنا نقول دائما، نقول للمسؤول يا اخي يا مسؤول اعتبرنا عينك الاخرى، احنا عينك الاخرى. اكو اشياء ما تشوفوها انتو، احنا بالاعلام دا نشوفها ونلمسها، وناس دا تتصل بينا وشكاوى ومناشدات. زين ليش هذا الاهمال عن القضايا اللي نطرحها احنا في برامجنا، سواء كانت تلفزيونيه ام اذاعيه ام بعض مواقع التواصل الاجتماعي؟ ليش هذا الاهمال؟ ما هو القصد من هذا الاهمال؟ قولوا لنا اذا تردون تنهون الشعب، قولوا لنا حتى احنا نعرف شلون نتصرف. زين، فما يصير اخلي رقابه مثل ما ذكر الدكتور عبد الستار قبل قليل، اخلي رقابه، اخلي ضوابط. ما يا هل يجوا فتح له صيدليه، يا هل يجوا فتح له عياده، يا هل يجوا فتح له معاون. مع احترامي انا لا عن الجميع، وش قد ناس فارقت الحياه وراحت وانتهت وكذا. هذا جهل والمواطن يتحمل جزء اكبر. احنا ما نذب اللوم فقط على المؤسسات الطبيه، لا، المواطن وجهل المواطن. يجب ان تكون هنالك ثقافه صحيه. احنا من تناولنا هذا الموضوع اليوم في قناه البلد انطلاقا من رساله انسانيه كبيره، ننبه الناس، نقول لهم يا ناس يا جماعه احفظوا اولادكم، راقبوهم، ترى ذني مواد مخدره، ابنك وبنتك دا ياخذوهن حتى ينشنشون. ما يصير هذا التجاهل يا اخواني. دكتور شو تحب تقول؟ ايضا شو تحب والله تضيف؟ اريد اتطرق على موضوع مهم جدا، هو مواقع التواصل الاجتماعي وترويج ادويه بعينها. هذه الادويه تعالج امراض مستعصيه مثل السكر، هاي النوبي، مثل البهاق، مثل داء الصدفيه، وينزلون عليها يعني على المواقع التواصل ويروجوا لها وبمبالغ ضخمه. هذه كل المنتجات اللي يروجوا لها بعلاج السكر وبعلاج الضغط وبعلاج البهاق وبعلاج الصدفيه وبعلاج الامراض المزمنه، مو بس هاي، هذه كذب اشياء. وعلى الامن الوطني ايضا يتابع هذه المواقع حقيقه، لانه هذه تحدث ضرر كبير جدا وياما حدثت وفيات بسببها. هذه المواد هي مواد مغشوشه، مواد مو طبيه اغلبيتها، غير خاضعه للرقابه، غير مفحوصه، واكثرها تصنيع بالبيوت، ويوصلوا لك اياها للبيت. لكنه انت يوميا مطلعي لك شيء جديد. اليوم طلعوا لك على السكر، ورا شهر لم الفليسات مالها، بعدين طلع لك منتج هو نفسه ترى، هو نفسه، بس تجي لك هالمره هالبهاق. وتدري وين يصنعوهن؟ بالبيوت وداتك، بالبيوت. لا والله هذا اخذ الحبوب يطول شو اسمه ويكبر شو لكم؟ شو عيب؟ عيب استحي. زين، عبالك العراقي ما عندهم شغل وعمل، بس ملتهين بذيك السالفه،
يطول شو اسمه والكذا هذا ويخليك صلب ويخليك رجال ويخليك ما ادري شنو ويخليك زين. هذه يعني ما حد يراقبهم ذولي، ما حد يعني يحاسبهم. لا ما ادري دكتور، احنا يعني صراحة يعني تحملني شوية، خاف صرت عصبي شوية، ترى مو بيدي يعني الموضوع، ما اقدر انا، هذه اشياء خاطئة يعني معيبة زين، لكن امام صمت يعني الى متى يستمر هذا الصمت؟ شو تحب تنصح الاخرين؟ والله انا اذكر الجميع انه العراق كان من الدول الرائده في الخدمات الطبيه والنظام الصحي في السبعينات، واصبح من ارقى الدول في 79 وباعتراف جميع المنظمات المحايده المنظمات العالميه. واحنا بلد يعني ذا حضاره وثقافه عاليه جدا، يجب انه احنا نثبت على ثقافتنا وعلى على الاسس الاساسيه، يعني الاساسيه المهمه بجميع الامور من ضمنها الامور الصحيه والطبيه. يجب انه نركز على انه على تناول كل الامور، الادويه او الاشياء اللي تخص المستلزمات الطبيه بطريقه صحيحه باشراف طبي. يجب انه نرجع الى وضعنا الطبيعي. على وزاره الصحه انه تسهل على المواطن وتخفف من المواطن على الجانب المادي، والكشفيات واسعار الادويه يجب انه تكون مناسبه. يجب ان لا نستغل الجانب الصحي للتجاره، يجب انه لا نتاجر بارواح الناس. يعني هذا الجانب مهم جدا، الانسانيه، الجانب الانساني انا اعتقد هو هذا جوهر الحديث. نعم. يعني نعم. أنا أشكرك دكتور عبد الستار حمادي، استشاري صحة عامة، شكرا لك حبيبي. موضوعنا اليوم تقريبا يعني وفينا وكفينا. تبقى العائلة لها دور كبير يعني أيضا في مراقبة أولادهم وبناتهم، إضافة إلى الرقابة الحكومية حتى نتخلص من هذه الحالات السلبية. قبل ما انهي البرنامج، مجموعه من الاخوان وخارج الموضوع يعني، لكن احنا برنامجنا وقناتنا للجميع صراحه. وصلتنا رساله من بعض الاخوان من منتسبي وزاره العدل، منتسبي وزاره العدل بخصوص يعني المفصولين منهم حول عودتهم زين، فارادوا يبرزون معاناتهم من خلال مناشده. صراحه وانا اتصلت قبل البرنامج بالاخ محمد شبيب المالكي عن اعلام وزاره العدل، وقال احنا ساعين، والسيد خالد الشواني وزير العدل ايضا ساعي في هذا الموضوع، فرادوا يتصلون بينا. ممكن اهلا وسهلا بهم اذا يحبون يتصلون. محمد انطينا رقم التليفون، يعني ارقام الهواتف خلي تطلع على الشاشه، خاف واحد يريد يتصل يريد عنده شيء عنده ها عيني ماشي، بعد قليل راح تكون الهواتف. هذا رقم التليفون او رقم يعني الموبايل اللي من خلاله يتصلون بينا الاخوان من منتسبي وزاره العدل. واحنا ايضا نناشد الوزاره ونناشد الوزير ونناشد الجهات المختصه بانصافهم وليس وعود فقط. وهم على ما اعتقد يوم غد عندهم ايضا تظاهره يعني لرفع مطالبهم الى الجهات المختصه زين عيني. فاذا يحبون يتصلون بينا، هذا الرقم ظهر اسفل الشاشه. طبعا حبايبي شوفوا، برنامج قضايا البلد هو من اسمه نتناول جمله قضايا، لكن في كل حلقه قضيه معينه، واحنا من نتحدث مو نشمرها ونروح، لا ماكو هيك حكي، نريد نتيجه، نريد نتيجه. احنا اليوم من حكينا موضوع العلاجات والادويه اللي اصبحت مخدرات، ما نريد تمر مرور الكرام، لا، نريد معالجه فعليه للموضوع، نريد موقف مثل ما ذكر الدكتور عبد الستار قبل قليل، قال الموضوع هو يكمن في الحالة الإنسانية، يجب أن تكون قبل الحالة المادية والتجارية.
عند بعض الأطباء وعند بعض الصيادلة وعند بعض معاونين الأطباء أو عند بعض المضمدين. احنا ما نقول الكل، لا يابا، وين احنا؟ ما ممكن. زين، فتشوفون احنا كل مرة نتناول قضية نشوف مدى تأثيرها السلبي على المجتمع. زين، اكو بعض الدوائر يعني تتعاون، اكو بعض الدوائر تغلس، اكو بعض الدوائر يقول لك ما بيدي شيء. لا، تبيد من؟ حكومة ما بيدكم شيء انت مثلا؟ واحنا املنا في حكومة خدمية، حكومة وطنية، حكومة تلبي مطالب الناس. احنا بنقول حكومة خدمية، الخدمات على مختلف الأصعدة، على مستوى الصحة، التعليم، الكهرباء، مو بس مجاري هي الخدمات، مو. فالجانب الصحي جانب مهم جدا، جانب الرقابي يجب أن يفعل. فاحنا مرات من ننفعل ونصير عصبيين، لأن الكل أولادنا والكل بناتنا ما ريتهم ينزلقون في منزلقات ربما لا يفقهون نتائجها ولا يعلمون تداعياتها، ما يعرفون. يعني هسه حكينا ويا الدكتور عبد الستار هواي علاجات يجوز احنا ناخذها وما ندري شنو تاثيراتها، بس واحد لازم يحسب حسابات. زين عيني. اذا اكو اتصال من الاخوان الموصولين لوزاره العدل، المهم احنا طلعنا لكم التليفون يعني نأكد. والسيد محمد شبيب المالكي مدير اعلام الوزاره، الرجال قال احنا ان شاء الله جادين في هذا الموضوع، فاراد يتحدثون، لكن ايش نسوي احنا؟ هاي الارقام ظهرت، وايضا تعرفون احنا محكومين بوقت معين للبرنامج، ما نقدر نتجاوز هذا الوقت. حلقة اليوم انتهت، ونودعكم ونلتقيكم في قضية أخرى. نتمنى أن لا تكون قضايا، بصراحة أقول لكم إياها هذه. زين، نلتقيكم في قضية أخرى من قضايا البلد، وتقبلوا تحياتي أنا ماجد سليم والكادر الذي رافقني، ومع السلامة غاتي.